أيها الطلاب والطالبات، اليوم سندرس عن أسماء الإشارة. ما هي أسماء الإشارة في اللغة العربية؟ هناك أسماء الإشارة للقريب، وهناك أسماء الإشارة للبعيد، وهناك أسماء الإشارة للمذكر، وهناك أسماء الإشارة للمؤنث. فكيف نفرق بينها؟ درسنا اليوم ما هو عنوان الدرس؟ أسماء الإشارة. أسماء الإشارة درسنا اليوم. فنقول أولا نبدأ بأسماء الإشارة للمذكر وللقريب. فنقول هذا للمذكر القريب، يعني إذا كان شيء قريب منكم وشيء هذا يكون مذكر فنقول هذا. وللمؤنث نقول هذه. مثلا أنا أقول هذا قلم وهذه سبورة. هذا قلم وهذه سبورة، لأن القلم مذكر فنقول هذا قلم، وسبورة عندنا بتاء مربوطة مؤنث فنقول هذه سبورة. إذا كان شيء قريب، ولكن إذا كان شيء بعيد فنقول ذلك للمذكر البعيد، يعني شيء مذكر ويكون بعيد. وإذا كان شيء بعيد والمؤنث فنقول تلك. ماذا أقول؟ تلك. ذلك للمذكر البعيد وتلك للمؤنث البعيد. مثلا أنا أقول ذلك مسجد، لأن المسجد بعيد فأنا أشير إلى هذا المسجد فنقول ذلك مسجد. وتلك مدرسة، لأن المدرسة بعيد فأنا أقول وتلك مدرسة. هذا إذا كان شيء واحد. إذا كان شيء أكثر في الجمع ماذا نقول؟ أنا أقول للمذكر والمؤنث. أنا أقول ماذا أقول؟ للمذكر والمؤنث أنا أقول هؤلاء. مثلا أنا أقول لكم هؤلاء طلاب، وللمؤنث ماذا أقول؟ هؤلاء طالبات. للمذكر والمؤنث يعني للكل، للمذكر والمؤنث أنا أستعمل هؤلاء. اسم الإشارة هؤلاء. أقول هؤلاء طلاب، هؤلاء طالبات. وإذا كان شيء بعيد فأنا أقول أولئك. ماذا أقول؟ أولئك، يعني أولئك طلاب، أولئك طالبات. إذا كان شيء بعيد والجمع المذكر أو مؤنث نستخدم أولئك. نعم، هل فهمتم؟ فهذه أسماء الإشارة للواحد والجمع والمذكر والمؤنث، وبهذه الطريقة نستطيع أن نفرق بينها.